تعالوا افرجيكم شو جبت من SHEIN لاني انا بحالي نسيت. ذكر اني جبت شوية اواعي وشوية مكياج. اول قطعة هي المفروض انها تكون هاي كمان. okay هاي حلوة بس متأكدة اني رح البسها في البيت. oh my God هاي بتسطل، وهاي كمان كثير حلوة. لكم احلى لون الزهري، لون الزهري احلى اشي علي. هالمرة جبت كثير شالات، ان كان للشعر وان كان اربطهم على الجزادين، فجبت هذا، جبت هذا كمان هيك الزهري، بلوزة مكتوب عليها Muse. وما احلى هذا الشيال، ايش هي الاشياء ال cute. كمان شال كثير حلو. هاي يمكن هون مبين شرشف 6 بس كثير حلوة، يعني هيك لبحر. هذا اللي بيمسك التلفون بيتعلق في السيارة. جبت جزدان كثير حلو، ليكم احلى وكبير كمان. جبت هاي المغيطة الطالعة ترند اللي بتحطوها على الكوكو، جبت هذول احطهم في السيارة. اسمعوا هذا اشي عن جد wow. هاي تقليد لساعة ال Swarovski، احلاها. كمان هذول للسيارة، هذول بحطهم على المقاعد بقدر اعلق عليهم الجزدان تاعي. كمان هاي للسيارة، هاي بتقدروا تعبوها للشاشة، اكيد كنت مفكرة فيها اشي. gloss بنفخ الشفاف، بلاشر سائل، نفس الساعة جبت كمان لون ابيض يا محلاه، كمان بلاشر سائل في الالوان الجديدة. واخر اشي هذا الاشي اللي راح اعمل فيه look مكياج. مرة طلبية شوي ناجحة. Love you.